السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد على قناة التربية الموسيقية. من خلال هذا الدرس سوف نتعلم توقيع أشكال العلامات الموسيقية بطريقة سهلة ومفيدة جدا. إذا من خلال هذا الفيديو سأخصصه للمستوى الأول، ثم إذا تمكنتم من توقيع هذه الإيقاعات سأنتقل بكم إلى المستوى الثاني ثم المستوى الثالث. إذا هيا بنا لنشاهد.
مشاهدينا الكرام، أتمنى أن ينال هذا الدرس إعجابكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة ومشاركة الدرس مع الأصدقاء لتعم الفائدة. دمتم في رعاية الله وحفظه.